السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلبة الصف الخامس، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده عندنا ايه يا مستر؟ ان شاء الله عندنا مراجعة امتحان شهر ابريل، او زي ما بيسمى مارس وابريل، ايا كان فاضل له حوالي 10 ايام. انا قلت اعمل لكم مراجعة من قبل منه. جايبها منين بقى؟ جايبها من الاداءات الصفية، من احسن الحاجات، ومن التقييمات، ومن الاداءات المنزلية، ومعهم كمان مراجعات كتاب الاضواء. انت عارف الكتاب ده بيراجع معانا وشغال معانا من اول السنة. فان شاء الله حضرت لكم مجموعة من الاسئلة. امتحانك حبيبي هيبقى عبارة عن 10 اسئلة. الورقة بتتصحح من 10 تقسم على 2 عشان تترصد في كشف الدرجات من 5. فانا حضرت لك 10 جزئيات. اختار يعني بمقام امتحانين، الامتحان ده باتنين. طيب تعالى بعد كده عندنا مجموعة من الاسئلة المقال اللي هي اجب، واللي كلنا بنحبها طبعا، وهنشوف ازاي نتعلم ازاي نجاوب عليها من غير ما نخسر. خليك معايا اوعى تروح في اي حتة. السؤال الأول بيقول إيه؟ اختر الإجابة الصحيحة. 5 على 6 زائد 1 على 6 زائد 3 على 6 زائد 3 على 6. طب أنت هتعمل إيه في ده؟ دي علامة زائد، يبقى المفترض حضرتك هتجمع. آخد شرطة كسر. نجمع الستات اللي تحت دي كلها 6 و6 و6. لا طبعا الحق، المقام لا يجمع ولا يطرح، يبقى دي 6. عشان ده أنت لو من المقام مختلف لازم توحده. اجمع بقى 6، 5 و1 6 و3 و3 6، 6 و6 كام؟ 12. اصبح البسط 12 والمقام المقام 6، يبقى 12 على 6 يساوي كام؟ ما تسيبهاش طبعا، لازم تجيب لها تبسيطها في ابسط صوره. هيطلع كام؟ 1 ولا 2 ولا 3 ولا 12؟ هختار الاثنين طبعا، لان 12 على 6 بتساوي 2، او 2 في 6 ب 12 عكسها. الكسر غير الفعلي المكافئ. كسر غير فعلي يعني بسطه اكبر من مقامه. اضرب 4 في 3 ب 12 و1 13، يبقى البسط 13 والمقام 3، يبقى 13 على 3. فين هي؟ اهي. تعالي احطها جوه دايره. السؤال اللي بعديه ايه زائد القيمه المجهوله 4 على 7 بتساوي 1 و2 على 7. طب انا هعمل يا مستر في ده؟ ولا حاجه. اضرب 1 في 7 ب7 و2 يديني 9 على 7. التسعة على 7 انا خدت كام سبع؟ 9 اسباع. ده المجموع الكلي، يبقى ده الكل. الجزء منهم كام؟ 4 على 7. 4 على 7 محتاج اجمع عليها كام عشان تديني 9 على 7؟ شاطر اللي قال 5 على 7. يبقى هنا دي لو قلت 5 على 7 و4 على 7 يبقى المجموع كله 9 على 7، اللي هو بيعادل العدد الكسري 1 و2 على 7. يبقى اختار الخمسة على 7. 3.5 كيلو. الكيلوجرام في 1000. 3 كيلو 3000. النص ب 500. يبقى اقول له 3 ونص؟ غلط. ده ال 3 ونص يبقى انت حولت ال 3 ونص دي من عدد كسري الى عدد عشري. طب يساوي 300؟ بيساوي 5300 ولا بيساوي 3500؟ اختار 3500. بص ابن الذين امنوا بيحاول يلخبطك، بيحاول يعمل لك اي شيء بحيث ان انت لو انت ما انتش مركز هتختار اي واحده من دول وتحلها غلط. السؤال اللي جاي بيقول لي 1 على 10 في ام بيساوي خمس. ايه العدد اللي اضربه؟ يعني اشيل الام هنا القيمه المجهوله واضربه في العشر يديني 1 على 5. طبعا هنا لو انا ضربت في 2 يبقى 10، يبقى 2 على 10 بسطها في ابسط صوره تطلع خمس. او لو انت قلت على 2 فعل 1 على 2 فعل 5 هيطلع 1 على 5 خمس. يبقى هنا الام اشيلها واحط كام؟ احط 2 واروح اختارها من الاختيارات. السؤال اللي بعده 3 ساعات و45 دقيقه بيساوي قد ايه؟ هو هنا عايزك تعبر بصوره عدد كسري. 3 ساعات ادي 3 ساعات صحيح. اقول له 45 و45 دقيقه؟ لا طبعا. هنا عايز ال 45 دقيقه دول بيساوي قد ايه من الساعه؟ انت عندك الربع ساعه 15، النص 30، التلات ارباع 45. يبقى ال 45 دي تلات ارباع ساعه. طب يا ترى الكلام ده في الاختيارات؟ اي نعم، يبقى 3 وتلات ارباع. السؤال اللي جاي تلت على 5. اعتبر الخمسه تحتيها ايه؟ احنا قلنا اي واحد صحيح نعتبر، اي عدد صحيح نعتبر تحتيه واحد، واحنا بنقسم او بنضرب. طيب اضرب بقى كده ده؟ لا. طب دي اسم يا مستر، الاسم لازم تتحول لضرب. كسر الاول زي ما هو، مين حافظ الاغنيه؟ كسر الاول زي ما هو في مقلوب الكسر الثاني، او ثبت. اضرب شقلب. هنثبت ده
هنضرب نشقلب بقى، ده يبقى 1 على كام؟ على 5. وعلى فكرة هو ما طلبش الناتج، هو بيقول لك انت هتتحول ال5 دي الى ايه؟ شوف كده، جايب لي ال1 على 5 في الاختيارات، يبقى هو ده اللي انا اختاره. 5 على 7 اكبر منه ولا اصغر منه ولا يساوي ولا غير ذلك؟ 5 على 7 مضروبة في 8 على 8. ركز معايا، 8 على 8 يعني 1 صحيح. 1 صحيح بضربها في 5 على 7 هتديك هي 5 على 7. وهنا 5 على 7 دي القصة كلها 5 على 7، يبقى احط علامة ايه؟ يساوي، لان دي كسور مكافأة لبعضيها. السؤال اللي بعده، ربع العدد 20 يعني 20 على 4. ال20 على 4 نصيبها كام؟ حافظ جدول الضرب؟ ايوه طبعا، سريع، يبقى فيها ال5. مستطيل طوله 2 على 3 متر وعرضه نص متر، فإن مساحته، مساحة المستطيل هتساوي ايه؟ هتساوي ايه بتساوي ال في دبليو. تعالى طبق، ايه هتساوي 2 على 3 مضروبة في 1 على 2. احذف 2 مع 2 يتفضل لك ايه؟ 1 على 3. دور عليها هتلاقيها في الاختيارات. شفت يا حبيبي؟ طبعا انا عمري ما اخترت اي سؤال كده بالشبه، لازم اقرا السؤال كويس واعمل خطوات حل، وبعد كده الاقي ان الاجابه بتاعتي بعد ما احل الاقيها من ضمن الاختيارات اقوم مختارها. اوعى تفكر نفسك ان انا بديك الاختيارات ان انت تختار بس، لا، اقرا السؤال كويس وحل، هتلاقي نفسك جاوبت صح. خلصت الاسئله كده؟ ابدا، خليك معايا، اوعى تروح في اي حته، لان احنا ان شاء الله عندنا اسئله المقال اللي عليها اكبر عدد من الدرجات. اول حاجه طبعا احنا عندنا برضو الاسئله من كتاب الاضواء. اقرا ثم اجب عن الاسئله الاتيه: 7 و3 على 6 ناقص 6 و1 على 3. ده هنا اعداد كسريه مختلفه المقام، لازم نوحد المقام. نوحد المقام على ايه؟ على الستة والتلاتة. ايه العدد اللي يبقى الاسم على 6 و3 مع بعض؟ فعلا 6، لاننا كده هبقى جبت المضاعف المشترك للمقامات. يبقى هنقل العدد ده 7 صحيح زي ما هي شرطة الكسر واحط المقام 6، ناقص ادي 6 صحيح وشرطة الكسر التانية وهنا 6. تعال اقسم المقام الجديد على المقام القديم، والناتج اللي يطلع اضربه في البسط. 6 على 6 فيها الواحد، 1 في 3 ب3. 6 على 3 فيها الاتنين، 1 2 في 2. تعالى بعد كده اطرح بقى، 7 ناقص 6 1، والمقام لا يطرح 6. 3 ناقص 2 1، يبقى الإجابة عندي 1 و1 على 6. أحسنت لو عملت كده. طبعا حضرتك عشان تقدر تشتغل معايا المسائل دي وقف الفيديو، أو أنا بقول السؤال توقف الفيديو وتحل، يعني اكتب السؤال عندك كده، أنت بتبقى بتتفاعل معايا. وخد بالك ولي الأمر لو هو قاعد مع الطالب، لو سمحت خلي ابنك يعمل كده. أنا المستر بتاعه بقول لك خليه يكتب السؤال ويبدأ يعمل الحل عنده في ورقة فاضية في أي حاجة، وبعد كده يشوف إجابته زي اللي أنا عاملها ولا لأ. يبقى هو كده بيتعلم وبيستفيد. لو ما عملش كده يبقى انت قاعد متفرج بس. ما ينفعش في الرياضه تتفرج بس، لازم تتفرج وتتفاعل. طب عشان تتفرج صح لازم تعمل ايه؟ لو انت عندك الفيديو جاي لك كده بتلاقي فيه مربع كده، روح اتك على المربع ده هتلاقي عرض الشاشه، الفيديو ملء الشاشه، هتظهر عندك الاسئله كلها، اكتبها وابدا حل معايا. اكتب كسرين. السؤال اللي بعده، كسرين متكافئين للكسر 4 على 5. ادي 4 على 5 4 تخماس، عايز كسرين مكافئين ليها. بص انا عملت ايه؟ حضرت الكسرين على طول. قدامك بقى اكتر من استراتيجيه، يا استراتيجيات الضرب يا استراتيجيات الجمع. يبقى الافضل ان انا استخدم الضرب. اضرب في 2 على 2 يعني فوق في 2 وتحت في 2، بسط في 2 ومقام في 2. 2 في 2 ب4 و2 في 5 ب10. طيب اضرب ده بقى ولا اشتغل على الاصل؟ لا، اشتغل على الاصل، لانه بيقول لك عايز كسرين مكافئين لده، عشان لو غلطت في ده ما تغلطش في التاني. المره الجايه نضرب في 3 على 3. 3 في 4 ب 12 و3 في 5 ب 15. يبقى انا كده جبت كام كسر؟ جبت كسرين مكافئين. طب لو عايز تاني اضرب في 4 على 4 و5 على 5 و6 على 6 و100 على 100. ده في عيال شاطره قوي بيروح جاي حاطط لك هنا ايه؟ صفر وهنا صفر، يقول لك 40 على 50. تبقى صح ولا غلط؟ ده 100 100. واحد تاني يحط صفرين 400 على 500، ده 200%. المهم تتصرف وتديني كسرين مكافئين بطريقه رياضيه. السؤال اللي بعده، لدى مريم 15 لتر من العسل. يا سلام يا مريم يا عسل. إذا كانت تأكل تلت لتر من العسل كل يوم، تلت لتر كل يوم ما شاء الله، اوجد عدد الأيام التي تأكل فيها العسل كله. هتاكله قد إيه؟ طبعا هي مش بتاكله هي والحبايب، يعني كل واحد معلقة كده. المهم أنا عايز أجيب عدد الأيام.
عدد الايام انا عندي كام لتر؟ 15. يبقى اروح كده 15 على تلت. ال 15 لتر هقسمهم على تلت. اعتبر 15 تحتيها ايه؟ 1. يلا تعالى كده لون مختلف. يبقى الكسر الاول اللي احنا قلنا هنثبت، اضرب شقلب 3 على 1. يبقى 15 على 1 في 3 على 1. اضرب بسط في بسط ومقام في مقام. 3 في 15، 3 في 5 ب 15. 5 ومعايا الواحد. 1 في 3 ب 3 و1 4. يبقى 45 على 1. يبقى الإجابة 45. يبقى عدد الأيام كام؟ 45 يوما. يبقى الكمية دي هتاخد معاها 45 يوم، هي والأسرة بتاعتها أو هي واللي بياكلوا معاها. طيب اوجد قيمة الام، القيمة المجهولة، مش أول مرة نشوفها. 1 على 12 مضروبة في ام بتساوي 1 على 36. الواحد هنا بقى 1 هنا، يبقى الواحد على 12 في كام عشان اجيب قيمة الام؟ ها، ادي الواحد في البسط. طب ال 12 محتاجة تتضرب في كام عشان تبقى 36؟ تتضرب في 3. يبقى انا ضربت كام؟ في تلت. يبقى الام بتساوي 1 على 3. سؤال في منتهى البساطة. السؤال اللي بعده وخاص بجزئية الهندسة. هي الهندسة مش داخلة معاك كتير، ولكن برضو حبيت أدوقك منها. مثلث أبعاده 5 5 3 5 سم 3 سم 5 سم، يسمى مثلث إيه بالنسبة لأطوال أضلاعه؟ ما دام جاب لك الأضلاع يبقى هو يقصد أطوال أضلاعه. جميل جدا. إيه هي أنواع المثلث؟ اتفقنا مع بعض إن المثلث يا حبايبي له 6 عناصر، 3 أضلاع و3 زوايا. يبقى عندي فيه 3 أنواع بالنسبة لقياسات زوايا، و3 أنواع بالنسبة لأطوال أضلاعه. بالنسبة لقياسات زوايا، إذا وجدت زاوية قائمة في مثلث يسمى مثلث قائم الزاوية، وإذا وجدت زاوية منفرجة في مثلث يسمى مثلث منفرج الزاوية، وإذا وجدت 3 زوايا حادة يسمى مثلث حاد الزوايا. هل ده له علاقة بالموضوع ده؟ لا خالص. هنا بقى النوع الثاني، مثلث متساوي الأضلاع، يبقى تلاقي 5 5 5. او مثلث متساوي الساقين تلاقي فيه ضلعين بس متساويين 5 و5. ومثلث مختلف الاضلاع ما تلاقيش فيه حاجه متشابهه. طب يا ترى ده انه فيهم؟ ده 5 5 3. يبقى مثلث مين قال معايا؟ متساوي الاضلاع. عدد خطوط تماثل متوازي الاضلاع. متوازي الاضلاع لو انا رسمته كده له كم خط تماثل؟ خط التماثل هو الخط الذي يقسم الشكل الهندسي الى شكلين متطابقين. اهو متوازي الاضلاع ده 0 ملوش. المربع له 4، المستطيل 2، المعين 2. شوف براجع معاك قد ايه. شبه متوازي الاضلاع مفيش. شبه المنحرف المتساوي الساقين اللي هو عامل كده له خط تماثل 1. شبه المنحرف قائم الزاوية ملوش ولا خط تماثل. اسم 9 على 2 يمثلها كسر اهو 9 على 2. لو عايزها في ابسط صورة يبقى 4.5. عملت ايه؟ افتكرتها فلوس على طول. 9 جنيه على نفرين، كل واحد ياخد قد ايه؟ 4 جنيه ونص. متوقفش، هاتها في ابسط صورة. يمكن رسم مثلث به زاويتين ايه على الاقل. يعني ايه زاويتين ايه على الاقل؟ هو المثلث ينفع يبقى فيه زاويتين حادتين وزاوية قائمة؟ ينفع يبقى فيه زاويتين حادتين وزاوية منفرجة. ينفع يبقى فيه زاويتين حادتين وزاوية حادة، يبقى حد الزوايا. طب يبقى اقل حاجة في المثلث يبقى كام زاوية حادة؟ زاويتين حادتان. المثلث الذي به زاوية قائمة قلناه واحنا بنقول الانواع هنا، يبقى مثلث قائم الزاوية. طيب يمشي احمد، السؤال الاخير، مسافة 1.5 كيلومتر كل يوم، فما المسافة التي يمشيها 3 ايام؟ اقول له المسافة بتساوي. هو انت هتحلها؟ لا يا حبيبي، مش انا اللي هحلها، حضرتك اللي هتحلها وتجيب لي السؤال بتاعك في التعليقات. امال انا اعرف ازاي ان انت وصلت معايا للاخر وخدت المراجعه كلها كامله ولا لا؟ وتجاوب عليه وتقول لي اسمك بالكامل لو سمحت تقوله معاه. يبقى في الفيديو اللي جاي ان شاء الله هتلاقي نفسك من ضمن الناس اللي جاوبت الاجابه صحيحه، وهرد عليك في التعليقات كمان. طبعا كان معكم مستر سيد عبود على قناه قسم وضرب. انتظرونا ان شاء الله باذن الله في الفيديوهات القادمه لمراجعه اخر العام. ما تنساش بقى، انت استفدت وخدت معلومات، خلي غيرك يستفيد بقى، والفيديو يوصل للكل. دوس عليه اعجاب. دوست اعجاب هيبدأ الفيديو يوصل لكل الناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.